شاهدتم في الحلقة السابقة من مسلسل لعبة الزمن. أنا السي عبد الناصر، المدير الجديد تاع الشركة. نقدم لكم بنتي كوثر. انت راك شغل فمك بزاف ويجي النهار اللي نقلع لك خبزك. مادامني نهضر في كلمة الحق ما يخلعني حتى واحد، لا انت لا غيرك، والرزق على ربي. انا ربحت واحد يشطح لي في التيك توك وانتم تحكوا لي على حياتكم هنايا. واجدين؟ قلت لك من بكري واجدين. خوتي هذا زعما ماشي barrage تاع دولة. خوتي هذا زعما ماشي barrage تاع دولة، سير راهم civil وداروا ال barrage. وهذا البرك ضربوا كاع ما يخطي جرتنا. واه اللي والديه الحلو وكاع الرزق اللي نافقيناه غادي يديه لنا اليوم. واش بالرزق عندك تزايا؟ كاع الحرام يمشي في الحرام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله حضرات. وين راكم جايين؟ اخي ماشي مع حضرات غير ماشي فيرما هذاك ماله من يتوجع. حضرات كلا طوماطيش حامية بزاف، هيا قبضات على ديال طوماطيش حامية. هبط هبط شوف. أيام وليالي أعيش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. أيام وليالي أعيش وحداني، وعدي خلاني مغبون مهاني. يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، يا خويا رواح تشوف هذا الزمان المكشوف، فيه الذهب المتحوف وفيه موديح الصوف. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. ثواني دقايق سوايع وسنين، ضاعوا شبان في غياب الدين. دنيا غرارة والزمان صعيب، والناس قباحت والقلوب حديد. دنيا غرارة وزمان صعيب، الناس قباحت والقلوب حديد. كاين الزين يا وكاين الشين، الطف يا ربي يا رحمن يا رحيم. هاو ديك كاشي غادي يحسم لك كرشك. صحيت حضرات. مالكم خايفين؟ دولة خاصنا غير واحد شوية تاع l'essence اللي عندك. سما انت ماشي دولة، كتلنا غير بالخلايع. عميطو غالب عطوه l'essence عطوه. خاصك l'essence. L'essence ها l'essence. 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 خاصك l'essence يا حلو. يا فين كيجاك؟ مساكين نوايا اصبروا روحهم ضربوني فجت للصح. تأمرش راسك بيهم، هذه داخله في الخدمة. معليش، في وجه الفهد الدم يرخص. ويا البوس سبع وزهرتو تنسمع. هذوك خدموا affaire يخدمونا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. ولت عليكم شوية. ولتها بزاف، راني قريب نروح انا. وين تروح؟ كنت طالق ودني تخدم. هذا بها راه تبان مغبرة تقول كنت تحمل بها السيمة. يا ودي كنت نسنس على ولاد الضاوية عطردكم فيرنا. وين هاد؟ قبيلات على حسب ما على بالي ضربوه وماوه خونوا الاشكاره تاع دراهم وزاد داوله سيمي تاع بكري. الله اعلم، ضربوه كتفوه قاسو في حاسي. علاه راك تكبر في الصوالح من الصباح وانت معايا ولا قبضها من التالي والجر. على حسب الاخبار راني جايبكم خبر news من عندي حصري. قول الله يحفظ ويستر والله ياخذ الحق في كل سره. انس وين راه؟ البارح ما شفتوش. جا قبل المغرب تعشى وقال لي راني رايح نبات عند صاحبي. اصلا هو واش من نهار بات في الدار؟ ياك كل يوم عند الناس، كل يوم. مالك يا ناصر؟ ولدي راه كبير ويعرف صلاحه، c'est déjà تربيتي. سما ماشي ولدي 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 ولدي، انا ولدي انس، انا غادي نعرف ربي وانا ندبر راسي. علاش انا كاش راني نبان لك؟ وتربيتي ما جاتكش ولا راك حاسب روحك راك في السما بيدك؟ انت خسرتي له طبايعه وفسدتيه، سمعتي؟ حتى نهار تطفر تمعت بالك. وكان ولدي جات حباس راك حامد ربي. سما خليه حتى تطفر ويدخل الحبس تمعت تريحي. انا كرهت من هاد النقاش البيزنطي، كرهت حتى الدار هادي كاع. بابا بابا ماما حرام عليك دايما هكا، والله كرهتونا المعيشة بهاد المشاكل تاعكم. انتيا غير بلعي فمك، مدير في الشركة ماشي مدير عليا هنا في الدار، وكان جا عنده العقل كان ولده داره في جنبه، ماشي كيجي اللي يتفكر ولده. شي وحدك. اصحابي راكم حشماني. Demandez واش تبغوا. طابلة خالصة عليا. كاين دراهم. حزموا طلابين. صباح انتو تشربوا لنا دراهم. ما تطلع فيها ما تهبط. نتوما صحابي وانا اللي نفورني عليكم. خلي لك دراهمك قلت بابا وماما كملوا في الريش، بس انا زوالي نخدم ونجيبها بدراعي. عاود تعيط انت ديما تعيط ديما. الو بابا، قلت لماما بلي راني بايت مع صحابي. هاي مرة التالية، مرة التالية كنجي. هاي مرة التالية صح. دخل. السلام عليكم حضرات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راك حضرات؟ لا بس الحمد لله. حضرات جيت نشتكي. جاوني جماعة ما عرفتهم، جاوني في واحد الصيفة نتاع طبة وهذه. داو لي بقرات وشياه ودجاج. ما راكش عاقل على المواصفات تاعهم؟ كحل بويض طوال قصار. ما عقلت على واحدة حضرات. شوف غادي نوريك بعض الصور، شوف معايا. هذا؟ لا. هذا؟ لا حضرات شي هذا. ركز معايا مليح وخدم عقلك. ما راكش حاصل على المواصفات ولا كاش كلام قالوه مع بعضياتهم؟ صح عقلت حضارات. واحد فيهم كانوا يلغاو له قاقوش، وواحد كانوا يلغاو له حميطوس. هذا الشيء اللي حسيت عليه. قاقوش، قاقوش يعني قاقوش. الاخر شكون؟ حميطوس. حميطوس، حميطوس، حميطوس يعني حميطو. هذو غير نتوما يا ولاد الضاوية. شوف الحاج، روح وكونك مهني وانا غادي نخدم خدمتي. شكرا حضرات، بارك الله فيك والله يعاونكم، والحمد لله اللي راه باقي امن في البلاد. السلام عليكم. السلام. جا الوقت اللي غادي نخليك من وراي جري يا الضاوية. قلت لك علاش ما تخميش بعقلك؟ غادي نجرجرك ونمرمدك اليوم. صح. صقر واحد، صقر ثلاثة، حول. صقر ثلاثة، صقر واحد، حول. الموقع والإحداثيات ونوع المهمة، حول. دورية وسط المدينة، حول. صقر واحد، صقر ربعة، حول. صقر ربعة، صقر واحد، حول. remplacer صقر ثلاثة، حول. حول، حول. صقر واحد، صقر ثلاثة، حول. صقر ثلاثة، صقر واحد، حول. عندك تكليف بمهمة، جيب لي ولاد الضاوية في الحين. برقية مفهومة، حول. حول، حول. انتهى. نيكيا حبيب الظالم يخلي عليا، حبيب الظالم يخلي عليا. ايوا عندي يما عزيزة عليا، شوفها الصبحة زيد العشية. عندي القوية عزيزة عليا، شوفها الصبحة زيد العشية. ادعو ربي خليها ليا، ادعو ربي خليها ليا. الضاوية. وليداتي عزاز عليا، ويا ربي خليهم ليا. الله الله عليكم وليداتي، الله يجعلكم ديما فرحانين كما فرحتوني. بسم الله الرحمن الرحيم، شكون هذا اللي راه جاينا في نص الليل؟ انا نوض نحل الباب. اي نتوما ما راكم دايرين والو. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاقية. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، كترالي يا المحان وعلى ولادي ديما صاحية. من كاس المرار انا شربوني وزمان عليا دار، كتر عليا لا دار بكات لعيوني، ما بقى في الواد غير احجار. الهموم ما بغات تروح والوقت داوى الجروح، شعلت نار الكيا كشفت الاسرار اللي غطات عليا نوار، كلشي طار من يديا. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمن متضادة معايا وانا مازال صامدة. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، زاد لي جرح الزمان وانا في حياتي شاقية. دارت بيا ليام همومي في الدنيا قاسية، كترالي يا المحان وعلى ولادي ديما صاحية. مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمان مضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمان مضادة معايا وانا مازال صامدة. يا مالها حياتي هكذا وانا على همومي صابرة، لعبة الزمان.